بروني سلام لي كم تصنحوا صوتا صوتا بتاعم تزدبل نير خلتي وجن هيخلق تمات أنت جانت هاتي يا تيقن أبزي ليك نحنا مزي سي كان ده هلخ ننوي هلخ حيزنا تاني مشكلتي مالتي عرفت لي أنا فواتنا ذاسواي ولا تمكابت مال مشيت سبحان سابين حد يعني يا عبي هلخ سلت أنا حنا أنا بقولهم دقفتنا بقول أمنو سدت زلوا عد زلوا كلنا عنا دقف إلومتي قليم كاب سوشيال ميديا كله دقف سلا تقريبا نبرة نعوم هنا كله تزلنا ساعات نزيات صوتين أو فينا نمسك كم حارسي كمزي كاب صوم النتيجتكم تقولوا خمس سنحهم ولا مس كابتن نعل العيد نعلن ثاني إحنا مجمرة اسم كم فيلم في اللي حاولنا نعل العيد السلطان هوينو كم زور يزلنا مساند عند لو مالتي كم يجي ناتكم كدي لو ما عندكم أجتنا إحنا عند حسبنا مغنياتو نصوم لتمزجن كابيتنا مالتي بتعمل نفوعيو العصر تحمش عمل مسبق حد صوت له مالتي أجي نعو أما كلمة دا كل تسب يروم له مالتي أجي أنا خاطر إذا حسبكم مسكابيتنا تنسامع نعو أما كلمة دا وتجيب عصر حد صوتي تناتهم تاكتيك هجي فريسو مالتي نصوم سي كون تبوك صوتهم سوقا تروي كانوا عاد باس يروم رسوم ناوت رايس للصورة ومالتي تصوتها في حمس مولهم نعو أب حكني أبوتو ماليسنا كانوا بسبب وينجر أوتينا مالتي ذاس واي كل تقولتينا تعاودنا لما أخلك كاب صوتان لعلي برسينا تتعاودنا لما سلس بقى بتي تاكتيك سرحولو معنتي لعلتي صوتاسي تاكتيك نيرس تاكتيك سعرين هذه نيرس هو يا أخلك كله ناي جانتا حسابنا لهم كلهم حساب زبغة وسنة كاب السلطاني مالتي أجيك عندنا إحنا زجبرنا لهم بتاكتيك سيناسي أرنا مالتي يا تبعتي كمي عبد المقدس صوتا مسمن زلو عبد المقدس مش دوبار بايد لنا مش دوبار بايا ولا بركم لنسلم كمي مدلوات مش دوبار من تقاطم هو ايخلك حجي كله جزء قبلك نفسه وقف صوتا تدالي خلي هات عبد الله كان نياتو قدامي تزلا مش اسرا دلا مصيات سعرك جيم دوبار باز ابز حلفه ماكلك سعرنا من حمش بخلت ولا يارجرنا جن ليجي كل جزء بليك انت قد مكاس لزي تفلت ملوء مدلاوات قدامي مدلاوانا حجي مش ديسي صني على حسابنا ينبرنا دوباروا صوتا ينانري جيب دمص كاب صباح عرفتيهم كلهم كاب سولوس فيديو سبري غيرنا انتي كنغبر زعبا دوباروا تاع حسابنا مالك طبعا كمي اينيتي غانتا خلصومسي نغانتا زي استفتننا تسلامو نعاسي مش فول انرجي غيرنا تدالينا صنحينا نسيات تطراطرنا تبلا غانتا خينيتا ناي حجي ابتي حاسينا عندي قدامي من عيني هو اتحد نارينا حسابنا سناديس تراكيد ما عيني مدلاواتنا تتصاوت كلهم يتصافون مالتي ببقى حد يخلق نعوت لهم كم زغل كانت انا يفلت ولا دمت هون فيديو ستايك بورو وريتهم نحو سعره مينا ግን تمدلاواتهم نابديس ስለዚ ገመሩ معنا حاسينا مالتي كاب حجي نحنت غانتا نطمتو ليبنا نتمصانا صوتا طراينا قلال غانتاس يلا نيفر طب حفشاس نا كلنس دلواتينا نتمص دلا صوتا 3 سنه بخمي غير كام توصل لحسابنا كمي نوانچا خنعوت مخينا نوسان خينا هل ياسنتو of course كسابتم هو تاتا معناتو ليجي زحات غانتا نفعات الله في عاد خالا صبو كيدم الله سنعفو نفعاتين صرناون صوتهم دعم دسدبل يقل ليك ساب زغونه تصاوت صبر هاي قيح كوت سقل انت قاطم سلا زي فلت سعمو تاتا علامانا نوانچا طرا تعال حويناتي وقتي علاماتكم كنسكم وزن واسطكم تسقمها بستاي نلاو خلنا هنا بسمالتي ابقطالي كمز غيركا تنا كاوتي نرينا ميدا مالك تناك تعرف كمي تكاونو مسناي غزي في ناي محبراوي ولا غزيين اذا سخاتوهم ناي تريننج بوتا ولا بمت خلص صراحه غير كان صراحه دوت كان غير في حتى محضرات ما عرف لي محضره قليل دو ولا سكبدوت ما عرف لي ناي بزي مغنان زفوتو تراي زفولتا معناته انا 300 كيلومتر تغعزي مت 300 كيلومتر تغعزي خيد مالت قدنا ابزق حاضر علني معناته قد صوتا مصيبزن اوم بزارارون قداس لزلو دوان تسحولون قال كل نغرات
بتاعم خبيدي معناته نداد 7 يورو خفيف كانت تمس تقيد الكويك 10 دقيقة صوم وانت وشيتهم كنت مرشي تقلنا هذا علامة قل أنا ودي إلى بريء تمش نعدي سنتها بركت الله تقطع برافو كل نجارات زي أبزي ليك تزكى على النعام يوفي بحريقة توم نعش قوات يزلوا نتناتي حسابات يتكوه مالتي معناته أنا قدام سنبتنا عم زنقة على الفوتو 100 يورو 250 كتفريق أبقى عشرة تمسي يقول مش عواتي إن على كندا سحاكو بزح جنزبات فني بعبيون تي حسب أب سبورتي هون عرفتنا مش عوات كات على الساوث مع عين اللو صورنا سنحفة كرنا اسمران حولنا تو فقرت بس دبل ما زغنا كم زيت لنا صنعها بالطعمي عبي تمرشتي ولا بروخي إلا بعيد لا لو ما عندك خلاص كثير هو كانوا قال عينه تمام زغنا تريقونا بس كان بس ساعتي حياته كمين يرنا لو ما عندك وضع يا لو ما عندك بذيك العالم تعم تبونيرو دي شنو فعاتي بذيك العالم يا من دارين كان على بريد الله دام على بريد داول عنا نازل مش الشغل داول عنا عله لو ما عندك انقوا حقوسكم كونغرا لو بزنا لو ما عندنا نبر صوتها خميس حبسكم لو ما عندنا نبر بذيك العالم ما دي بغلتينا وقن بتاعم تبونيرو عشرة قلتنا كلنا ساعات سومون نفعتي مالتي من معي شعرنا نير 4 بغلت افلامات وطانا مالتي يا بدي اقن بدونك حتى يا لو ما عندك بدونك حتى مالتي نبينا معركة سبيشال مالتي كابتن هذا سعرك هاي اللي أنت سعر موت كم عدا مليون لو ما عندك حد يوم حدير يا يوم حديرنا كم قازتني وش توش أنت فتش سكندي يا لو ما عندك سينا إنا دوغل لو ما عندك كيمياء تواسن قالوا خانيرو يا إلهم يعني أنا تاكتيك سوم يا ما أدوبهم نباش نبر أنا شو عاتق توتي مال يا صوتي يعني تاكتيك إني هذا أنا سريح لنا مالك يا سو ما تبغلتين أتبون يروح قلت أنا حزني هذا أنا تاكتيك بتعم تبون يروح كمي عقب جهانا يلومي كمي زي كل عالم مالك زي كم حرة يا كاب كذا نفعلتنا مبزعة بعروتين كلهم مالك نوم تبوا عدل من يلا متاعي جات وتازي أقول تمك حياتي اللي نيره كلنا مالك على ورسي كسعركم يعني هاتينا نيرنا كم واحد تبني أنا بسبيشال كا نتفيزنا بمولو مالتي يا كونغرا بلوم دلي سالنا تو من أبكم زوجتنا يعني هبت تزجبرني هتعرس جبانا يبل يومي كذا عزفت ندعم عليه بالدعم إحنا ولا تصدقون تعزيمة تتعيدكم حيالك تعزوت ولا لوهم ليه كل خباهم بالسدران قالوا بينهم زمتوا مالتي بس لو ما عندي زنبرة صوتاقن 3 سنوات مقصير لو ما عندي يا لو ما عندي 3 سنوات تعرف مسمى يركض تعرف ما يعني تصايدنا ما عين سعرنا يا 3 سنوات مقصير هو بزيك العالم بزح غيرنا من قاوته ما يرنا متنا لو ما عندي تعودنا مالتي سو بنا لو ما عندي نبرة صوت أنا بوغني عقوبية بقانتا يكون ولا بنايدي سن نبرة صوت تصايدهم يمكن كمي مس زمت زلنا صوت حوس منا له زمت مس دوارو علينا مس دوارو با هو يكوب كاو مفعتي ولا سو يا صوت صوت حقوز زلون خلتنا نصاف نكون يا بيلا بره سيتي ناي مقرف ناي صوت زغبرها لك حمد إلا ز تدرو صلح حقوز كا سن سعر كا جلا لا الفس استعلو منفس كذا حدث زرقاق عم كونغرا إذا قات أمي أنا حاط معدل تنكين عاون كم زير كانوا كله إنترفيو تقول جلها بتعمل دسبل عملوا هزبي ناي إرتراز ولا أبزي ناي دقة مالتي كونغرا أولهم دلي أما صح هذا العز ولا تعود من تلونا ما شاء الله يا تنكين هذا شو ذا عرقي بتعمل عقبات يكون بنا يلوم أنتي صوتك عقب كمي كمتن العالي بتعمل تبغى صوتها طايتهم يا بقولتي وجن تبغى صوتها نيرو بعوض إلى برد كلت بزيرو تلازم تنزيلكم أنا يريكم يخلوا زي أتو يا سوري كمي نايلو معتي صوتا مستين عودكم نايل كم تاي سبقسي يا كاب عقل على الصبوط صايتهم يوم نحن قلت طايت يا نحن قلت يا كلها نايلو صوتا سي بزح واقع أخفيلنا ويكا كم إن شاء الله لازم نكون سعرس بزح تعرف كأننا تبلدو بتعمل بزح قد ما هجي سعرات ناس نبرد ديسي أوكي نتسعرتنا نخن مالس بزح ترين جيرنا هنا متينا كم تدلنا يا أخا تطعتنا تبوطها تطعتهم أبغى عتم ليسهم
كلتا بارها سعرهم كلتا بارها سعرهم يا نجي تسعركم ما نورسي أما الاثنين غلطوا زيرو 4 غلطوا سعرنا كل ما معرفي كل كذا سعرنا عبوت أنا مسمتنا عمل قرنا منا حبسنا وصل يا إلا تعبنا حبسنا ما جمرت عجز بقعدنا برا خلص بتسعرنا عب نورمال كلنا معاهم المالسة بزوج سعرنا تعبنا حبسنا هنا حبسنا وصل يلا إلى برعي كل جزء أقول لهم على الريق ما يدستن بالله الحسكي أظن تكون سلك كل نجر كتمال لهم أجواها تقولهم إن شاء الله عمي مورالي جدا فينا نسمع فينا عافية تعمي حقوس أنا وعسى فانت ديك سمعتنا عديس لنا خايفة تكون أكو عسى آسف هاي أبي سبي نزل أبي جزء خوينا ذكرت لا أديتها كم سمعت عندك حواتنا مورال كبوم يا بنت فيزو عبي عندك حقوسها فيزو عبي فيزو نحيا لك تبرعها فرق حيلي يعني دي صحاب فيزو خمس سعرهم شو فينا نيرنا يا بريد الشيء مثلا تمسكير يا نايرسي بس هون حقوسكم بعد سعر تزيد تبغى تفكم كيف مسلسل سنة موسيقى مالهم لومي كم إذا وانش أنا بنا يبغى تجيهم ذا عمزيا يا زيك أي نيت كانت ترى تركم أجل ترى كان هلا ترى يا بنات مر عدو هلا يا عدو هلا بدي ترى تركم عدو هلا نزلكم دواروا يا بيلا بزغنا بس قطعمي بتعمي لا بس قلنا خمزيكم لا بقعدكم مسحوات مسناشتن عبيتن تداراريكم أقول لهم كيفكم خمز لا عندهم كتخبروا سمع عندهم كتخبروا متعرفون كا إلى بريد أنا عرانشي تبا ألف إلا نومي thank you يا رمي الله الزون إلا نومي إلى بريد Marina